J'ai été invité à participer à cette cinquième édition du forum Maroc Jeune à Ouarzazate. Et dans le cadre de nos activités, car je suis aussi membre de African Lab, qui, ça fait 2 ans, participe à ce forum. Nous sommes heureux d'être là et j'ai traité de deux thèmes qui étaient très importants. Passer de l'idée à l'action au niveau de l'entrepreneuriat, aussi l'éthique dans les affaires. Deux thèmes très importants qui ont été débattus. Et je tiens vraiment à remercier Maroc Jeune pour l'initiative qu'ils font, pour le cœur qu'ils ont pour cette région. Et tout ce que je peux leur souhaiter, c'est le bonheur et encore la continuité et encore une sixième édition plus grande encore. Merci bien. بالنسبة للمشاركة ديالي في هذا المنتدى استفدنا بزاف ديال الورشات التكوينية اللي قدموها لينا واللي ترأسوها بزاف ديال المقاولين اللي جاونا من جميع ربوع المغرب. بالنسبة لهذا المنتدى هذا كان تعارف بين المشتركين اللي فعلا كاين اختلاف في المستويات واختلاف في المعارف والتجارب. كانوا بزاف ديال الناس اللي جاونا من بزاف ديال الدول الإفريقية واللي غناونا فعلا وكنشكرهم من هذا المنبر اللي غناونا بزاف وعاونونا باش نكونوا خادين بريوسنا ونكونوا المخاولات ديالنا لريوسنا ماشي دائما نكونوا حنايا اللي كنقلبوا على الخدمه وكنقلبوا على اللي غادي يخدمنا علاش حنا ما نكونوش اللي غنخدموا الناس وحنا اللي غادي نزيدوا بهذه البلاد فعلا لقدام. انا اليوم جيت بصفتي كسيدة اعمال باش نشارك في هذا الفوريم اللي في الحقيقة عطى فينا واحد الحيوية لأن مأطرين شباب في المستوى حماسيين عندهم أفكار جديدة عندهم أمور اللي هي اللي تزيد بهم القدام وكانت مشاركتنا احنا كرائدات تناولنا المشاكل اللي كيطرقوا لها الشباب والنساء وهاد هاد هاد العنصرين اساسيين في الحياه. صراحه هذا المحفل او لا نقدر نسميوه عرس علمي كان لقاء رائع مبارك وهذه مبادره طيبه مشكورين عليها الاخوان في الجمعيه ديال ماروك جون لا في الناحيه ديال حضور ديال الدول الافريقيه صراحه كان عندهم واحد الوزن اللي ادى بهذا الشيء لواحد اللقاء اللي هو رائع اللي من خلاله تم نقاش وتبادل الافكار بين جميع المشاركين